وفيف امريكا وفيف مروكو وفيف العالم وفيف الجيري وفيف المغرب العربي. فيف الجيري الجيري في المغرب العربي وفيف المغرب والجيري. خلينا من داك الشيء ما تبقاش دير لنا داك الشيء. انت صاحبي دابا كتخسر. انا كندوي معاك قانوني، قلت لك كنحبوا العرب كاملين، ما قلت لك حاجه، ما قلت لك حاجه، قلت لك كنحبوا العرب كاملين، حنا ما كنغيروش. حيد داك الفيديو. لا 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 عيد راه كيصور معليش الفيديو حيدو، حيد الفيديو اخويا. لا ما تصورش الفيديو، حيد الفيديو نايك لا بوليس، حيد الفيديو وحيد الفيديو. نو فيديو وحيد الفيديو. نورمال لا ما تصورنيش اخويا، لا ما تصورنيش. حيد رمي مريضة، رمي في الكومة، ما تصورنيش الله يخلي لك الوالدة. Chat, I only did that to show y'all the nature of Moroccans. So when I tell y'all right now, wait, hold on. No, hold on. He's not sick. It's just the nature of Moroccans. Chat, I only did that and stayed to show you guys. دولمي دار هذا الفيديو 48 سنة وانا كنسجل، 63 عام عمري في سنة بدون تكريم بدون إهانة، إلا الجالية المغربية في العالم ومغاربة المغرب طاحت بيا لقيتهم هما. والآن دولمي موجود في أمريكا وكنطالبوا، حنا دقينا جميع البيبان، مشينا للوطيل، تسنينا يوميا 24 يوم وانا هنا، لا مسؤولين هنا لا والو، الا قاموا بنا الا الجاليه هما اللي هزونا من نيجينا. دابا كنطالب سيدنا الرياضي الاول جلاله الملك رساله ليه والعائله الملكيه، راه الطلبي بلا ورقه، راه اليوم جاني الجواب تصدمت، قال لي ما كايناش الورقه، قلت له انا قديم، اي دوله الكونغو، الفرق اللي مشاركه الافريقيه معاونا، المشجعين اللي مشهورين، البرازيل، جميع الدول، حنا قلنا اليوم الوراق ما كاينينش. يرتعد العياشة بمجرد ذكر اسم الجزائر أمامهم، فلا يستطيعون التلفظ به خوفا من ملاحقات المخزن والأجهزة الأمنية المتواجدة خاصة في أمريكا خلال مونديال 2026. وهو حال هذا البائس المغربي المشهور باسم الظلمي الذي طلع على العياشة في فيديو وهو يتسول فيه لدعمه ماديا. أين يعيش العياشة والمؤثرون التابعون للنظام المغربي في الخارج خاصة في أمريكا وأوروبا حالة من الرعب والارتعاد تمنعهم حتى من التلفظ باسم الجزائر بشكل حيادي أو موضوعي؟ أين تحول اسم الجزائر إلى عقدة نفسية تلاحقهم؟ فالجزائر تفرض توازناتها كقوة إقليمية وتصنع الحدث بدبلوماسيتها وثقافتها، بينما يقتصر دور هذه الأبواق على ردات الفعل البائسة ومحاولة كسب لقمة العيش عبر اللايفات والتسول الإلكتروني.